يلا الشباب شوف معايا نبداو. توكلوا على الله. فاهمين؟ الا كان دي كاسيون ولا شي حاجه قولوا لي صافي. شو غنمشيو دابا ليكزامان. المهم غنبداو بالشيمي. المهم بالنسبه للناس العربيه اللي معنا هنا بالعربيه غادي نحاول ما امكن مره بان نترجموا لهم امور. فاهمين شنو غادي؟ دونك لي بروفين est un acide carboxylique de formule brute C13H18O2. Alors les profils, la formule dialogue C13H8O2. Il est considéré parmi les médicaments anti-inflammatoires qui soulageant les douleurs et la fièvre. On le trouve dans les pharmacies sous forme de sachets qui portent l'indication 200 mg. Alors, donc, les profils existent dans des sachets de 200 mg. Par exemple, un sachet 13H8O2. شحال لا ماس ديالها هي 200 mg. Alors, on le trouve dans les on le trouve dans les pharmacies sous la forme de sachets qui portent soluble dans l'eau. On note l'acide léprofine RCOH et sa base conjuguée par RCO-. Donc, C13H8O2, on représente RCOH, c'est RCO-. واخا شوف لكم هادشي الشباب، هادشي تيبان ياك؟ هادشي تيبان لكم؟ Alors, donc, bien tous les mesures ont été fixées à la température 25 degrés Celsius. Partie 1, détermination de la constante d'équilibre de l'acide diprofine avec l'eau. On dissout dans l'eau pure un échantillon de masse M égale 200 mg d'acide RCOH. شو والله طلعوش ليا. فاهمين؟ بغيت نسولكم واش يبان لكم مزيان ولا لا؟ ما طلعش حتى شي كومونتير لحد الان. دونك يلا طلعوا لي كومونتير. دونك تيبان لكم الشباب ياك؟ وي صافي مزيان. صافي مزيان. صافي دابا يلا كاين. صافي
Alors, donc on dissout dans l'eau pure un échantillon de masse M égale 200 mg d'acide RCOH. بالنسبه للناس اللي عندنا بالعربيه هنايا فاهمين. دونك اش عندنا واحد الشاصي اللي فيها 200 ملغ ديال لاسيد لي بروفين. اش غندير لها؟ غندير لها اللي دابا فاش في الماء. دونك هنا فاش يقول لك اون ديسو يعني غندير لها اللي دابا فاش في لو. الوغ H12. Après, donc non, pour obtenir une solution S0 de concentration C0 et de volume V0. Donc la concentration C0 qu'on est et volume V0. Donc le volume V0 est 100 ml. Donc la question numéro 1. On a calculé C0. شوف الله شوف. من بين الاسئله اللي طرحوا في لي زيكزاماناسيون فاش غيقول لك كالكولي سي زيرو. دونك هنا عندك جوج ديال الحوايج. شوف دابا بغا يقول لك كالكولي سي زيرو دونك عندك دو كيسيون. يا اما يقول لك كالكولي سي زيرو لا كونسونطراسيون سو يقول لك كالكولي لا ماس. دونك حنا كيفاش نخدموا؟ تبع معايا انت اش درتي؟ قال لك اون ديسون 200 ملغ فاش في لو اش دوزو. دونك درتي اضافه ديال الكتله غتقول لي ان ديال ار سي او اش ايغال لا ماس divisé par la masse molaire. فاهمين؟ دونك فاش درتي الاضافه ديال هاد الكومبوزي لي سوليد فاهمين؟ اش غتحصل على واحد لا سوليسيون. هاد لا سوليسيون اكو دونك ان ديال ار سي او اش في ليطا اكو هي سي زيرو فاش في الفوليم سون سوليسيون. دونك لي دو ريلاسيون سون ايغو. دونك لا ماس divisé par la masse molaire سي سي زيرو في الفوليم سوليسيون. ولدي الا كنتي باغي قسم على الفوليم سوليسيون اش تولي عندك؟ سي زيرو لا ماس مول فوليم سوليسيون. سيبوزون اسمع سولني على لا ماس قال كالكولي لا ماس. دونك لا بغيت مول ايكال سي زيرو في الفوليم سوليسيون. اذا شكون هي لا ماس؟ لا ماس سي زيرو في الفوليم سوليسيون في لا ماس مولار. اذا سوا ديجا لا كيسيون soit يقول لك كالكولي لا كونسونطراسيون soit يقول لك كالكولي لا ماس. الا قال لك كالكولي لا كونسونطراسيون تعرف بان ان ديال ار سي او هي لا ماس على لا ماس مولار و ان ديال ار سي او هي سي زيرو في الفوليم سوليسيون. الوغ لي دو ريلاسيون سون ايغو. دونك لا ماس على لا ماس مولار هي سي زيرو فاش في الفوليم سوليسيون. دونك لا بغيت سي زيرو راه هي لا ماس على لا ماس مولار و نديفيزي بار لو فوليم سوليسيون. باغ كونطخ الا كنت انا باغي لا ماس غنشد لا ماس مولار غنضرب فيها غتولي سي زيرو في الفوليم سوليسيون في لا ماس مولار. دونك هذا بالنسبه لا كيسيون. فاش غنجيو لابليكاسيون نيميرال اسمع. دونك 200 ملغ الله يرضيك حضر لي معاش مع لي ترانسفورماسيون مع التحويل. 200 ملغ فاش غنضربها في 10 ناقص 3 صافي. لا ماس مولار شحال عندنا فاش في لي دوني هي 206 ملتيبلي بار لو فوليم سوليسيون هي 100 مليلتر 10 على بيسونس موان 3. يلا بالنسبه للكالكيل شوف حاولوا ما يمكن ديروا الكالكيل. نعطيكم واحد الوقت شويه ديال الوقت بين ما حسبتوا الكالكيل. يلا قلنا الشباب سي زيرو دونك كتكونوا حسبتوها ياك. دونك تقريبا غتخرج لنا هي 9.7 في 10 على بيسونس موان 3 مول بار لتر. دونك بالنسبه لا كيسيون 2 قال لك لا mesure du pH de la solution S0 a donné la valeur pH égale 3,17. Vérifie à l'aide de table d'avancement que la réaction de l'éprofine avec l'eau est limitée. تبع معايا. دونك حنا à l'aide de table d'avancement. إذا اش خاصني نمشي ندير l'équation de la réaction. شوف RCOH حس l'éprofine se réagit مع H2O غيتفاعل مع H2O. Alors RCOH l'acide animaux-chimique est capable de libérer un proton. اللي غيتحول ليا غيتحول ليا RCOO- باز ولا باز الى اكسبتي ان بروتون غتولي عندك H3O+. دونك هذه ليكواسيون دو لا رياكسيون. غنمشي ندير الطابلو دافونسمون ديالي. دونك تي زيرو تي فينال 0x x final. Alors RCOH plus H2O شعطينا RCOO- plus H3O+.
دونك هادشي ربما شي واحد نلقاه حاصل فيه. اسمع هنا في هاد لي كاس تكتبوا لي كونتيتي دو ماتيير دون شاك كا. دونك لا كونتيتي دو ماتيير ديال ار سي او اتش في ليطا انيسيال راه هي سي زيرو في الفول في سوليسيون. الوغ ابخي سي زيرو في الفي موان اكس، سي زيرو في الفي موان اكس فينال. مفهوم؟ زيد لو اون اكس 0 0 x x x final x final. Donc واش قال لك ديمونطري كو لا رياكسيون اي ليميتي. اسمع دونك فاش نبغيو نديمونطرو بان لا رياكسيون ليميتي اش غنحسب؟ غنحسب الطو. الطو هي شكون؟ هي اكس فينال ديفيزي بار اكس ماكس. نبدا شي حاجه لي فاسيل نمشي لاكس ماكس. اون اش دوزو اون اكسين اون اش دوزو اون اكسين. دونك لو رياكتيف ليميتون واش شكون؟ Le réactif limitant au RCOH. C'est-à-dire, C0 fois V moins X max égale quoi? Égale 0. C0 fois V moins X max égale 0. Donc, X max, c'est C0 fiche fois V. Donc, on a X max. Ramchi. X final. نتابع خاصك تمشي ولدي ليكزامان ناسيونال تحط ديك ليكزامان ناسيونال تعرف اكسينال. اكسينال فيها دي ميثود. دونك كل مره تتعلم ميثود. دونك اكسينال يلا ندخل ليكزامان ناسيونال تنشوف ان شوف معايا عطيني البي اش فهمي. عطيني لا فالور ديال البي اش هي 3.17 صافي اتفقنا معايا. وانا باغي اكس فينال وفي الطابلو دافونسمون عندي اش 3 بليس. اذا اكس فينال مي غنجبدها من اش 3 بليس. دونك لا غولاسيون اللي كاينه ما بين اش 3 بليس ما اكس فينال هي لا كونتيت ماتيير. دونك انا اش عندي؟ اسمع لا كونتيت ماتيير ديال اش 3 بليس في ليطا فينال سي اكس فينال. وهاد لا كونتيت ماتيير ديال اش 3 بليس هي لا كونسونطراسيون افيكتيف ديال اش 3 بليس في ليطا فينال في في ايكال اكس فينال. ولا كونسونطراسيون ديال اش 3 بليس سي 10 على بيسونس موان بي اش في الفوليوم سوليسيون هو في ايكال اكس فينال. اذا لقيت ليكسبرسيون ديالها جات اكس فينال. دونك شكون هي الطو؟ الطو سي اكس فينال موان اكس ماكس. اكس فينال سي 10 على بيسونس موان بي اش فول في ديفيزي بار سي 0 فول في. في مع في شاط عليها غادي تمشي. الوغ هي 10 على بيسونس موان بي اش ديفيزي بار سي 0. اسمع البياج ديال ليكزامان اللي تحط على هاد الشكل هذا. البياج ديال ليكزامان هو الكونسونطراسيون ديال سي 0 لان السي 0 الا خرجت خاطئه اش غيمشي معاها؟ غيمشي معاها الطو وغيمشي مع اي كاسيون مرتبط بالسي 0. صافي متفقين معايا؟ الوغ دونك هادي شحال؟ هي 10 على بيسونس موان 3.17 ديفيزي بار سي 0. شحال قلنا سي 0 هي 9.7 في 10 على بيسونس موان 3. الوغ لا فالور ديال الطو. اللي عنده شي سؤال يطرحو. صافي الشباب مفهوم معايا؟ دونك هي 6.96 في 10 أس ناقص جوج. دونك هذا انفيريور 1. دونك لا رياكسيون اي ليميتي. يلا كي شي واحد عنده شي كاسيون؟ مزيان سي تري بيان. دونك ندوزو تمام. غنمشيو لا كيسيون اللي من بعد. قال لك هنا دوني ليكسبرسيون دي كوسيون دو لا رياكسيون كيو ار دو سا ترانسفورماسيون. نتابع ولدي الله يهديك لا كيسيون بي. دونك هذا ا. دونك هنا بي. تمام. دونك حنا اون جينيرال تعرفوا بان لي زيكواسيون سيكري سو لا فورم الفا ا بلس دلتا بي طينا غاما سي بلس تاتا دي. هنا اكو فاهمين؟ دونك شكون هي كيو ار؟ كيو ار
c'est la concentration de C à la puissance gamma, la concentration de T à la puissance divisé par la concentration de A à la puissance alpha, la concentration de B à la puissance bêta. À condition A et B et C, ce sont des accords. Donc, فاش يكون عندنا un élément chimique فاش يكون عندنا un élément chimique اللي soit solide soit liquide, les deux concentrations féminines sont égales 1 mol par litre. بالنسبه لا شيمي سوليسيون صافي اتفقنا. دونك الا كان عندنا سوليد ولا كان عندنا ليكيد ما تيتكتبش لينا فاش في ليكسبرسيون ديال جير كيو ار. دونك حنا شكون هي ليكواسيون؟ ليكواسيون هي شكون؟ بي ار سي او اش بلس اش دوزون غتعطينا ار سي او او موان بلس اش 3 او بلس. دونك aqueux, liquide, aqueux, aqueux. Donc, je mets. Donc, QR, c'est la concentration de RCOO- multiplié par la concentration H3O+, divisé par la concentration dirais-je RCOH. Donc, dans l'expression de QR. Mais je vais montrer que l'expression de QR à l'équilibre s'écrit sur la forme QR égale X max fois taux carré le V0 facteur 1 moins temps. Donc, non, c'est on démontrait que QR à l'état d'équilibre, c'est taux carré X max facteur divisé par V0 facteur 1 moins 3. Donc, pour démontrer QR équilibre, on a déjà notre tableau d'avancement. Donc, je connais QR équilibre. QR équilibre, c'est la concentration de RCOO- l'état d'équilibre. La concentration H3O+ l'état d'équilibre, alors la concentration RCOH l'état d'équilibre. Alors, donc, QR équilibre. La concentration R, c'est au moins l'état d'équilibre. Donc, l'état final, il y a l'état d'équilibre. Donc, la concentration de R, c'est au moins l'état d'équilibre. C'est X final divisé par V. Et la concentration H3O+, fait l'état d'équilibre. C'est X final divisé par V. Et la concentration de RCOH, l'état d'équilibre, c'est C0 fois V moins X final divisé par V. C0 fois V moins X final divisé par V. Donc, ديما فاش نبغي la concentration تناخذ la quantité de matière اللي كاينه فاش في l'état final اللي هي l'état d'équilibre divisé par le volume solution. علاش؟ لأنه حنا تنعرفو Donc, on a déjà connu que la concentration effective de la matière divisée par le volume sans solution. Ça me fout. Donc, je connais le volume solution. Le volume solution fait l'exercice, c'est V0, V0, V0. Il y a tout là-dedans. QR équilibre. Il y a X final carré divisé par V0 carré divisé par C0 fois V0 moins X final divisé par V0. V0 mal carré chez toi là. Alors, on simplifie. Donc, QR équilibre. Donc, V0, c'est X final carré divisé par V0 carré, facteur C0 fois V0 moins X final. Donc, on sait que, chauffe,
طون هي اكس فينال هي اكس ماكس. الوغ شكون هي اكس فينال؟ اكس فينال هي طون فوا اكس ماكس. اذا شكون هي اكس فينال؟ هي طون فوا اكس ماكس. حنا اش كان عندنا؟ اون ديجا ان اكس ماكس راه هي سي زيرو فوا في زيرو. سي زيرو فوا في راه هي في زيرو هو الفوليوم سوليسيون. الوغ انتبه ولدي، دونك شنو ولا عندي؟ ولا عندي كو ار équilibre x final carré هي طو كاري x max carré divisé par v0. شكون هي c0 v0 هي x max moins طو x max. donc on factorise par x max. اش تولي عندك q r équilibre هي طو كاري x max carré divisé par v0 فاهمين؟ x max فاكتور 1 moins طو. الوغ الكاري مع اكس ماكس شي طريق غيمشي غتولي كيو ار ايكيليبر هي طو كاري فوا اكس ماكس في زيرو فاكتور 1 موان طو. صافي مفهوم؟ دونك هذا هو ليكسبرسيون ديال كيو ار ايكال طو كاري اكس ماكس على في زيرو فاكتور 1 موان طو. يلا شكون اللي عنده شي كاستيون شبه؟ صايب مفهوم؟ انتبهوا معايا. دونك سيبوزون جا عندك قالك ديمونطري في ليكزامان ناسيونال كو ار ايكيليبر هي تبع معايا سي زيرو فوا طو كاري على 1 موان طو. دونك تبع معايا دونك الا قالك ديمونطري كو ار ايكيليبر هي سي زيرو فوا طو كاري على 1 موان طو. سي تري فاسيل، غدير نفس الخدمه كما هي فاش غتوصل لهنايا. اش عندك كو ار ايكيليبر. هاد كو ار ايكيليبر هي طو كاري اكس ماكس على في زيرو فاكتور 1 موان طو. انتبه شكون هي اكس ماكس؟ اكس ماكس راه هي سي زيرو فوا في. دونك شنو تولي عندك؟ كو ار ايكيليبر. كو ار ايكيليبر هي طو كاري اكس ماكس سي زيرو فوا في زيرو ديفيزي بار في زيرو فاكتور 1 موان طو. دونك في زيرو مع في زيرو شي طالع غتمشي غتولي كو ار ايكيليبر هي سي زيرو فوا طو كاري على 1 موان طو. فاهم مفهوم؟ دونك الا قالك ديمونطري كو ار ايكيليبر هي طو كاري اكس ماكس على في زيرو 1 موان طو، هذه هي لا ميثود. الا قالك ديمونطري كو ار ايكيليبر هي سي زيرو فوا طو كاري على 1 موان طو، غدير نفس الخدمه وغتوصل لاكس ماكس غتقول لي راه هي شكون؟ هي سي زيرو فوا في زيرو وفي زيرو غتمشي مع في زيرو تلقى لك هي سي زيرو فوا طو كاري على 1 موان طو. سمع سيبوزون جا في ليكزامان وقال لك ديمونطري كو ار ايكيليبر هي 10 على بيسونس موان 2 بي اش على سي زيرو موان 10 على بيسونس موان بي اش. بون قال لي ديمونطري هاد لا ريلاسيون هادي سي تري فاسيل. اسمع معايا. دونك حنا اش كانت عندنا كو ار؟ كانت عندنا كو ار ايكيليبر راه هي شكون هي لا كونسونطراسيون ديال ار سي او موان في لاطا ديكيليبر على لا كونسونطراسيون ديال اش 3 بليس في لاطا ديكيليبر على لا كونسونطراسيون ديال ار سي او اش في لاطا ديكيليبر. صافي متفقين؟ الوغ دونك شكون هي كو ار ايكيليبر؟ دونك حنا اش عندنا؟ عندنا لي دو كونسونطراسيون كانوا في الطابلو دافونسمون سون ايغو. الوغ هي لا كونسونطراسيون اش 3 او بليس او 4. صافي متفقين؟ ديفيزي بار لا كونسونطراسيون ديال ار سي او اش الا كنتو عاقلين كانت عندنا
هي سي زيرو فوا في زيرو موان اكس فينال ديفيزي بار في. دونك اش تولي عندنا؟ لا كونسونطراسيون ديال ار سي او اش هي سي زيرو فوا في زيرو ديفيزي بار في زيرو. غنفرق هادو موان اكسينا على في زيرو. نعاود كاش عندنا لا كونسونطراسيون ديال ار سي او اش هي سي زيرو في زيرو موان اكسينا ديفيزي بار لو فوليوم سوليسيون، والفوليوم سوليسيون هو في زيرو. اذا اش غادي نلاحظ؟ غنلاحظ بان هاد لا ريلاسيون سو فورم ا موان بي على سي، هي ا على سي موان بي على سي. هي سي زيرو في زيرو على في زيرو موان اكسينا على في زيرو. في زيرو مع في زيرو شيطو عليها غادا تمشي. اش يولي عندي؟ غتولي عندنا هي سي زيرو موان اكسينا ديفيزي بار في زيرو. وش هاد اكسينا على في زيرو راه هي لا كونسونطراسيون ديالها جي اش 3 او بليس. يعني هي سي زيرو موان لا كونسونطراسيون ديال اش 3 او بليس. وشكون هي لا كونسونطراسيون ديال اش 3 او بليس؟ لا كونسونطراسيون ديال اش 3 او بليس راه هي 10 على بيسونس موان بي اش. يعني سي زيرو موان 10 على بيسونس موان بي اش. اذا هنا اش غتولي عندك؟ غتولي عندك لا كونسونطراسيون ديال ار سي او اش هي سي زيرو موان 10 على بيسونس موان بي اش. وحنا اش نعرفو؟ تعرفوا ان لا كونسونطراسيون ديال اش 3 او بليس هي 10 على بيسونس موان بي اش. غنمشي نرفعها لو تور او كاري. دونك اش غتولي عندك؟ غتولي عندك كيو ار ايكيليبر هي 10 على بيسونس موان دي بي اش موان مازربوش موان بي اش لو تور او كاري ديفيزي بار سي زيرو موان 10 على بيسونس موان بي اش. في الماتش عندنا 10 على بيسونس موان ان على بيسونس موان ام هي 10 على بيسونس موان ان فوا ام. الوغ دونك 10 على بيسونس موان بي اش توغ او كاري راه هي 10 على بيسونس موان 2 بي اش. الوغ كيو ار ايكيليبر راه هي 10 على بيسونس موان 2 بي اش ديفيزي بار سي زيرو موان 10 على بيسونس موان بي اش. صافي متفقين معايا؟ يقد يقول لك ديمونطري في ليكزامان ناسيونال ان كيو ار ايكيليبر راه هي لا كونسونطراسيون ديال اش 3 او بليس او كاري على سي زيرو موان 10 على بيسونس موان بي اش راه هي لا كونسونطراسيون ديال اش 3 او بليس. اذا هنا الله يرضي عليكم من بين هنا لي ديمونستراسيون ديال جي كيو ار. دونك لي ديمونستراسيون ديال كيو ار اللي نقدروا نلقاوهم من بين نقدر نلقى لي غولاسيون سوا نلقى كيو ار ايكيليبر هي سي زيرو فوا طو كاري على 1 موان طو يقول لي ديمونطري عليها، سوا يقول لي ديمونطري كيو ار ايكيليبر هي طو كاري اكس ماكس على في زيرو 1 موان طو، سوا يقد يقول لي ديمونطري كيو ار ايكيليبر هي 10 على بيسونس موان 2 بي اش على سي زيرو موان 10 على بيسونس موان بي اش. واللي قد يقول لي ديمونطري كيو ار ايكيليبر هي لا كونسونطراسيون ديال اش 3 بليس او كاري ديفيزي بار سي زيرو موان لا كونسونطراسيون اش 3 بليس. يلا شباب الا كان شي كيسيون قولوا لي. الا كان شي مفهوم ندوزو الشباب. يلا صافي مزيان. يلا نكملو الشباب. نتابع في لا كيسيون اللي من بعد قالك ديدوير لا فالور دو لا كونستون ديكيليبر كا دو لا رياكسيون ايتيدي. دونك نتابع دونك اليوم ان شاء الله شوف شنو هي لو كا ديالها جي لا بارتي ديال الشيم هي اسيد. لو كا ديتيد هي اسيد بليس اش دوزون غتعطينا هنا واحد لا باز بليس اش 3 بليس، ولكن هاد لا باز راه هو لا باز هي لا باز كونجيغي ديال من ديال لاسيد. دونك عقل ولدي شوف فاش تدفع لي اش مع اش دوزون
وتعطينا ا موان بليس اش 3 بليس. خاصة أول شيء أننا نكونوا عارفين أن ك لا كونستانت ديكيليبر راه هي كيو ار إكيليبر. ك راه هي كيو ار إكيليبر. علاش؟ لأن إلا بغينا ك راه هي لا كونسونطراسيون ديال ا موان في لاطا ديكيليبر، في لا كونسونطراسيون اش 3 بليس في لاطا ديكيليبر على لا كونسونطراسيون ديال ا اش في لاطا ديكيليبر. ولا بغينا كيو ار إكيليبر راه هي لا كونسونطراسيون ديال ا موان في لاطا ديكيليبر في لا كونسونطراسيون ديال اش 3 بليس في لاطا ديكيليبر على لا كونسونطراسيون ديال ا اش في لاطا ديكيليبر. اذا حنا في الكور كنا ديجا بينا ان ك راه هي شكون؟ راه هي كيو ار إكيليبر. دونك كاينه واحد لا غومارك شباب، الا بغينا باغ اكزومبل لا كونستانت داسيديتي ك ا، لا كونستانت داسيديتي. شكون هي لا كونستانت داسيديتي؟ لا كونستانت داسيديتي ديال جير واحد الكوبل ا اش ا موان راه هي لا كونسونطراسيون ديال ا موان في لا كونسونطراسيون ديال اش 3 او بليس على لا كونستانت ديال ديال ا اش. فين ما تتسمع لي كونستانت سيتادير في ليطا ديكيليبر. الوغ انا اش غادي نلاحظ بان ك ا هي كيو ار هي ك. دونك فاش يكون عندك عقل، فاش يكون عندك اسيد لا رياكسيون اسيد مع اش دوزو في ليكزامان ناسيونال راه ك ا راه هي كيو ار إكيليبر، راه هي لا كونستانت ديكيليبر نفسه. دونك قد يقول لك اسمع، قد يقول لك ديمونطري كيو ار إكيليبر هي سي زيرو فوا طو كاري على ان موان طو. قد يقول لك ديمونطري كيو ار إكيليبر هي طو كاري اكس ماكس على ان موان طو. قد يقول لك ديمونطري كيو ار بيسونس موان 2 بي اش على سي زيرو موان 10 بيسونس موان بي اش. قد يقول لك ديمونطري كيو ار إكيليبر هي لا كونسونطراسيون اش 3 او بليس او كاري على سي زيرو موان لا كونسونطراسيون ديال اش 3 او بليس. يقول لك ديمونطري كيو ار، يقول لك ديدوير كا ا، راه كا ا راه هي كيو ار إكيليبر. غتاخذ هاد ليكسبرسيون هادي. قد يقول لي ديمونطري كا، فاهمين؟ راه هي هاد ليكسبرسيون. يقد يمشي معاك في العكس يقول لك ديمونطري كا راه هي سي زيرو في طو كاري، ديمونطري كا راه هي طو كاري في اكس ماكس على ان موان طو. ديمونطري كا هي 10 بيسونس موان 2 بي اش على سي زيرو موان 10 بيسونس موان بي اش. قد يقول لك ديمونطري كا هي لا كونسونطراسيون اش 3 بليس على سي زيرو موان لا كونسونطراسيون ديال اش 3 بليس. يقول لك ديدوير كيو ار. يقد يمشي يقول لك ديمونطري كو كا ا سي زيرو ان موان طو طو كاري في اكس ماكس على ان موان طو 10 بيسونس موان 2 بي اش على سي زيرو موان 10 بيسونس موان بي اش. لا كونسونطراسيون اش 3 بليس على سي زيرو موان لا كونسونطراسيون ديال اش 3 او بليس. اذا الا قال لك ديمونطري في لوكا تنسمع سمع في لوكا ديال ديال لاسيد مع من دوزو. دونك راه كا ا هي كيو ار هي كا. قال لك ديمونطري كا ا وديدوير كيو ار راه هي نفسها. ديدوير كا ا راه هي نفسها. قال لك ديمونطري كا وديدوير كيو ار كا ا راه هي نفسها. صافي متفقين؟ دونك هذا واحد الغوما. دونك اش قال لنا؟ قال لنا ديدوير لا فالور دو لا كونستانت ديكيليبر كا دو لا رياكسيون. دونك حنا اون شوف ار سي او اش بليس اش دوزو تعطينا ار سي او موان بليس اش 3 او بليس. دونك هادي لاطا اكو هنا ليكيد هنا اكو هنا ليكيد. صافي ديزولي اكو. دونك هنا تبع مال. دونك شكون هي كا؟ كا هي لا كونسونطراسيون ديال ار سي او موان في لا كونسونطراسيون اش 3 بليس على لا كونسونطراسيون ديال ار سي او اش. هادشي في ليطا ديكيليبر. وهاد التعبير هذا ليكسبرسيون راه هو شكون؟ راه هو كيو ار إكيليبر. وكيو ار إكيليبر اللي قال لنا هما ديمونطري راه هي شكون هي طو كاري اكس ماكس ديفيزي بار ماذا؟ في زيرو فاكتور ان موان طو. صافي متفقين؟ دونك هنا هذا اش قال لك؟ هو قال لك تما ديدوير لا فالور. دونك خاصك تحسب. شوف ولدي فاش غتحسب اكس ماكس ما عندكش، ما كنتيش حسبتيها ولكن عندك ليكسبرسيون ديالها. دونك شنو تولي كا؟ كا هي طو كاري اكس ماكس هي سي زيرو فور في زيرو على في زيرو فاكتور ان موان طو. دونك في زيرو مع في زيرو شي طالع غتمشي غتولي كا هي شكون؟ هي سي زيرو فور طو كاري على ان موان طو. سي زيرو ديجا حسبتيها. الا مشيتي تخطأتي فيها غتخطأ فاش في الفالور ديال كا. اذا سي زيرو هي 9.7 في 10 أس ناقص 3
طوكاري شحال كانت عندنا لا فالور ديال الطوكاري هي 6.96 في 10 باش ناقص جوج. هذا لو تور au carré divisé par 1 moins 6,96 10 à la puissance moins 2. يلا حسبوا لنا هاد لا فالور او ميم طون اللي عنده شي كاسيون ولا شي حاجه ندوزو. يلا شكون عنده شي كاسيون الشباب؟ شكون عنده شي كاسيون؟ صافي دونك نو 5,06 تقريبا 5,06 10 à la puissance moins 5. Alors la question اللي من بعد la question اللي من بعد اش غيقول لنا؟ غيقول لنا calculer la valeur de PKA. Calculer la valeur de PKA. Donc تمام نبغينا ال PKA. شوف حنا اش قلنا في لا روما؟ حنا باغيين ال PKA. انتبه دونك ال PKA لا كيسيون دونك ال PKA هي موان لوغ KA. حنا الكوبل هو ار سي او اش ار سي او موان. اذا شكون هي كا؟ كا هي لا كونسونطراسيون ديال ار سي او موان اش 3 او بليس على ار سي او اش. الناس اللي باقي عندهم بروبليم عقل فاش يكون عندك اسيد كوبل باز شكون هي كا؟ كا هي لا كونسونطراسيون ديال لا باز في لا كونسونطراسيون ديال اش 3 او بليس على لا كونسونطراسيون ديال ديال لاسيد. Alors, donc KA, un chiffre d'état d'équilibre. La constante KA. Donc, tu peux mettre, KA, là, il y a QR équilibre. Là, il y a QR équilibre. Donc, c'est l'expression. Donc, je te dis que PKA, il y a moins log KA, il y a moins log QR équilibre. Donc, PKA, il y a moins log DLH, 5,06 10 à la puissance moins 5. Donc هذا هي l'expression ديالاش ديال البي بي كا. صافي مفهوم؟ دونك هنا بالنسبه لا فالور ديال بي كا تقريبا غتخرج لكم شي 4,09. دونك تمام غنمشيو دابا اسمع غنمشيو لا بارتي 2. دونك لا بارتي 2 شباب مهم بزاف. قال لك pour vérifier la valeur de la quantité des protéines marquées sur le chassé en dissant entièrement le contenu d'un chassé dans un volume VP égale 60 ml de solution d'hydroxyde de sodium Na plus H en moins. Donc هنا اش بغينا في هاد لا بارتي 2 شوف في لا بارتي 2 حنا شوينا on vérifie la masse. Donc vérification de la masse. Très bien. Donc gagnant on descend entièrement le contenu d'un chassé. Il fait 200 mg. Fin واحد VB égale 60 ml d'hydroxyde de sodium Na plus H en moins. Donc أول remarque خاصك تلاحظ. Donc فاش غدير لا ديسوليسيون ولا اون ديسون à 200 mg مناش من RCOH لي بروفين فاش في لا سوليسيون ديدروكسيد دو صوديوم هذا اسيد
و H au moins هو لا باز و ان ابلي سبيكتاتور c'est-à-dire ايون غير نشيط لا يتدخل في التفاعل. دونك لي زايون سبيكتاتور ne interviennent pas dans la solution. Alors des solutions aqueuses Sp d'hydroxyde de sodium de concentration Cb égale 3 10 à la puissance moins 2. Donc Cb égale 3 10 à la puissance moins 2 mol par litre. Pour obtenir une solution aqueuse S, on considère que le volume de la solution S est Vs égale Vp. Alors, le volume solution, ou le volume Vp, il est 60 millilitres. Donc, la question numéro 1. Écrire l'équation de la réaction chimique entre l'acide C13H8O2 et la solution Sb considérée totale. يعني هنا la réaction كيفاش دايره totale. شوفوا ولدي. Donc, فاش تكون على la réaction totale, l'équation se crée par une seule flèche. Donc, non, اش عندي RCOH se réagit même مع H-. Donc, هذا acide اش يعطينا libère un proton RCO-. ou H2O accepte un proton H- accepte un proton, donc se transforme en H2O. Donc, هذه هي l'équation de la réaction. La question numéro 2. Montrer que la quantité matière H-, la quantité matière initiale de H- contenue dans la solution Sp est plus grande que la quantité matière de C13H8O2, le RCOH. Disons, on suppose que la quantité marquée sur le châssis est correcte. Donc, non, tu peux mettre. Donc, N dit H-. N dit H- est CB VB. Donc, il CB, شحال 3 10 à la puissance moins 2. والقيمة ديال VB هي 60 10 à la puissance moins 3. Donc, هذه سهلة. 3 fois 6 هي 18. 18 غتولي هي 180 هي 1,8 في 10 على بيسونس 2 اللي غتولي عندنا في الطوطال هي 1,8 في 10 على بيسونس موان 3 مول. انت غتحسبها بالكالكول. زيد دونك نحسبوا لا كونت ماتيير ديال اش ديال C13H8O2. لا كونت ماتيير ديال C13H8O2 راه هي لا كونت ماتيير ديال RCOH اللي هي لا ماس على لا ماس مولار. علاش؟ لان هذا سوليد. ولا غنديروا ليه اون ديسون لا ماس، يعني غنديسون واحد الكومبوزيت كيفاش داير اللي هو سوليد اللي فيه هنا لا ماس ديالو هي 200 مليغرام. الوغ دونك هنا هذا انيسيال هنا انيسيال. الوغ ان ديال RCOH initial اللي هي لا ماس على لا ماس مولار اللي هي 200 في 10 على بيسونس موان 3 divisé par 206 غرام بار مول. دونك غرام مع غرام هادشي غتبقى لنا ان انيسيال ديال RCOH هي اللي حسبنا 9.7 في 10 على بيسونس موان 3 مول. اذا اش غادي نلاحظ؟ نلاحظ بان ان ديال H au 1,8 في 10 على بيسونس موان 3 و ان انيسيال ديال RCOH هي 9.7 في 10 على بيسونس موان 3. اذا هنا تمام. دونك اش قال لك هو؟ قال لك ديمونطري كو ان ديال H au moins لا كونت ماتيير انيسيال ديال H au moins اي بلي هنا سوبيريور كو لا ماس ديال لاسيد. دونك هنا ان ديال H au moins انيسيال سوبيريور من ان انيسيال ديال RCOH. صافي مفهوم معايا؟ دونك هنا غندوزو تمام. قبل ما ندوز لا كيسيون، هاد لا كيسيون حضي معايا. فاش قالك ديمونطري كو ان انيسيال ديال H au moins بلي سوبيريور كو ان انيسيال ديال RCOH، يعني هنا شكون اللي كان غادي هنا يختفي سو ديسباغي هنايا سو ديسباغي هو ان ديال RCOH. علاش؟ لان H au moins لا كونتي ماتيير ديالو بلي سوبيريور مناش ان ديال RCOH. يعني هنا فاش غيوقع لا رياكسيون ما بين RCOH فاهمين RCOH و H au moins هذا ما غيمشيش توتالمون، غيبقى منه شي حاجه. يعني كاين فيه واحد ان ديال H au moins رياجي وغيبقى عندي ان ديال H au moins
غاز. ندير اش او موان بلي سوبيريور من ان ديال اكس او اش. دونك الا كانت ان انيسيال ديال اكس اش او موان بلي سوبيريور من ان انيسيال ديال اكس او اش، يعني من بين الحوايج اللي ممكن نفكر فيها انايا، يعني هاد اش او موان قد ما يكونش لنا مشى ليا توتالمون، يعني كاين فيه واحد لابارتي اللي غياجي وفي واحد لابارتي اللي غتبقى. بحال باغ اكزومبل درتي من ماتيير ديال اش او موان قلنا 1.8 في 10 لا بيسونس موان 3، سيبوزون غتمشينا غيكون لا réaction اللي غيدير رياجي هو 1 في 10 لا بيسونس موان 3، غتعطينا شي 0.8 في 10 لا بيسونس موان 3. اذا من بين الحوايج لي رومارك اللي نقدر نفكر فيهم انايا ان ممكن بان هاد اش او موان ما يكونش رياجي توتالمون، يعني في واحد لابارتي اللي غدير لا رياكسيون مع اكس او اش، في واحد لابارتي اللي غتبقى في لا سوليسيون. دونك هادشي اللي غيجي يهضر عليه من بعد. شوش غيقول لك؟ غيقول لنا pour le titrage des ions H- reste dans la solution. Donc اش بغا يدير؟ بغا يدير لنا الدوزاج ديال H- اللي غتبقى لنا في لا سوليسيون، يعني سيتادير ان H- ما غيمشيش ليا توتالمون. سمع، reste dans la solution on prend un volume V égale 20 ملل. دونك هنا اش غنمشيو نديرو؟ سمع، هنا فين كاين الامتحان الله يرضي عليك الصعوبه ديالو. دونك حنا اش قلنا؟ قلنا بان اش او موان ما غيتفاعلش كليا، مفهوم؟ دونك في واحد لابارتي غادا تشاطينا فاش في لا سوليسيون. دونك اش غادي ناخدو لا سوليسيون؟ غناخدو منه واحد 20 ملل. هاد 20 ملل فاهمين؟ اش غندير لها؟ غندير لها الدوزاج، فاهمين؟ دونك اش قال لنا؟ قال لنا تما pour le titrage des ions H- reste dans la solution, on prend un volume V égale 20 ml de la solution et on ajoute une solution aqueuse SA de l'acide chlorhydrique de concentration CA. شكون هو l'acide chlorhydrique؟ l'acide chlorhydrique هو H3O plus Cl-. donc Cl- spectateur. شكون غيتفاعل؟ H3O مع H-. مفهوم؟ دونك حنا علاش؟ لان بغا نديرو الدوزاج ديال H-. شنو هو لو بيت بعدا ديال الدوزاج؟ عقل. Le but du dosage soit déterminé la quantité matière, soit concentration, soit volume. مفهوم؟ دونك حنا شنو هو الهدف ديالنا؟ دابا في هاد التمرين الهدف ديالنا اون ديتيرمين لا كونتيتي ماتيير من الدوزاج اللي غاز فاش 20 ملل. مفهوم؟ ولكن اتونسيون راه لا سوليسيون الفوليوم سوليسيون هو شحال؟ هو 20 و 60 ملل. وحنا شحال غنديرو الدوزاج فقط ديال 20 ملل. دونك غادي نعرفو بعدا ان ديال H- اللي غاز فاش 20 ملل. Donc pour le titrage des ions H- reste dans la solution S, on prend un volume V égale 20 ml de cette solution et on ajoute une solution aqueuse SA d'acide chlorhydrique de concentration CA. On obtient l'équivalence lorsqu'on verse le volume VAE égale 27,7 ml de la solution SA. إذا حنا إمتى نحصلوا على l'équivalence؟ فاش غتكون عندي VAE égale 27,7 millilitres. Ça informe. Mais alors, on suppose que les ions H- restent dans la solution sont les seuls qui réagissent avec les ions H3+ de la solution S pendant le titrage. Écrire l'équation de la réaction. Donc l'équation de la réaction. Donc on va dire le dosage de H-. H- باش غنديرو le dosage H3+. Donc H- la base accepte un proton se transforme ليش H3+ au dosage يكون باش فلاش واحد. مفهوم؟ H3+ libère un proton. Donc on a H dosant accepte un proton H dosant و H3+ libère un proton. Donc غتعطينا H dosant. Donc شنو تولي H- plus H3+ غتعطينا 2 H dosant. Donc هذا la question 3.1. غنمشيو la question 3.2. قال لك trouver la quantité de matière des ions H- qui réagit avec l'acide contenu dans le châssis. Donc هنا تبع معايا. دونك واش قال لك؟ قال لك عطيني لا كونتيتي ماتيير ديال H- اللي تفاعلت مع اكس او اش. عطيني لا كونتيتي ماتيير ديال H- اللي تفاعلت مع اكس او اش. دونك حنا اش قلنا بان H- ما تفاعلش ليا توتالمون، يعني في واحد لابارتي رياجي واحد لابارتي غاز. يعني انا اش غادي نفهم في الدماغ ديالي؟
ان ديال اش او موان انيسيال راه هي ان ديال اش او موان رياجي بليس ان ديال اش او موان غاس. شوف قبل ما نكملو خاصنا نفهمو هاد النقطة هادي. دونك حنا غيتفاعل لنا اكس سي اش مع اش او موان. اش او موان ما غتفاعلش لينا كليا، مفهوم؟ دونك غيتفاعل فيها واحد لابارتي اللي هي ان ديال اش او موان غياجي، وغتبقى واحد لابارتي هي ان ديال اش او موان غاس. اذا لا شدينا داكشي اللي تفاعل مع داكشي اللي بقى وجمعناه اش غيعطينا؟ غيعطينا انيسيال. دونك حنا قبل ما ندوزو هاد العلاقة واش مفهومة مفهوماش. يلا قلنا الشباب. زيد. دونك تابعوا معايا. الوغ دونك نو انتبهوا الله يرضى عليكم. دونك حنا هذا كما قلنا بانه هاد اش او ما غيتفاعلش كليا، يعني ما غيمشيش كليا، ما غتكونش كميه الماده ديالو لا كونسوماتيغ ديالو في ليطا فينال راه ايكال زيرو مول، لا في واحد لابارتي اللي غياجي في واحد لابارتي اللي غاس. اذا حنا علاش تنقلبوا علاش؟ دونك اش عندك ار سي او اش بليس اش او موان شاعطينا ار سي او موان بليس اش 3 بليس حنا بليس اش 12. دونك حنا علاش تنقلبوا على كونتي ماتيغ ديال اش او موان اللي غياجي مع ار سي او اش. اذا بما انه ما تفاعلش كليا اش غنمشيو داروا هما؟ مشاو داروا الدوزاج. علاش داروا الدوزاج؟ باش يعرفوا ان ديال اش او موان اللي غاس 20 مليلتر. ولا عرفنا ان ديال اش او موان اللي غاس 20 مليلتر الشباب ممكن نعرف ان ديال اش او موان اللي غاس فاش 60 مليلتر، لان ان ديال اش او موان اللي غاس 20 مليلتر تساوي ان ديال اش او موان اللي غاس 20 مليلتر اللي عرفناها غنستنتج ان ديال اش او موان غاس فاش 60 مليلتر. باغ اكزومبل الا سميت هادي ان 1 وسميت هادي ان 2 راه غنقول لي ان 2 ديال اش او موان اللي كاينه فاش اللي غاس في 60 مليلتر راه هي شكون؟ راه هي 3 ان 1 ديال اش او موان اللي غاس فاش 20 مليلتر. اذا حنا الا عرفنا ان ديال اش او موان غاس ممكن نعرف ان ديال اش او موان غياجي، مفهوم؟ وكنا بشويه عليكم انتبهوا معايا. الوغ دونك واش باغي ان ديال اش او موان غياجي اون غتقولي اون ان ديال اش او موان انيسيال ايكال ان ديال اش او موان غياجي بليس ان ديال اش او موان غاس. الوغ ان ديال اش او موان شكون هي ان ديال اش او موان انيسيال وديجا انت حاسبها موان ان ديال اش او موان غاس، ولكن هادشي اللي غاس فاش راه في 60 مليلتر. انت اش درتي الدوزاج باش تعرف ان ديال اش او موان اللي غاس فاش 20 مليلتر. الوغ نمشيو نحسبو ان ديال اش او موان اللي غاس 20 مليلتر. دونك لا quantité de la matière de H au moins reste dans 20 مليلتر. إذا هادي منين غنجبدوها مناش من الدوزاج. شوف اش تقول لي؟ l'équilibre n ديال h au moins égale quoi? égale n ديال h3 plus
فاهمين؟ ان ديال اش او موان هي سي ا فوا في ا ان. شحال لا فالور ديال اش ديال سي ا؟ بالنسبه لا فالور ديال اش ديال سي ا سي 10 على بيسونس موان 2 و في ا ان هي 27.7 في 10 على بيسونس موان 3. دونك هذه هي 2.60 17 في 10 على بيسونس موان 4 مول. دونك هذه شكون هي ان ديال اش او موان غيس فاش 20 مليلتر. حنا سميناها باغ اكزومبل صافي متفقين. نقلب على ان ديال اش او موان غيس في 60 متر. اذا فاش غنضربها فاش في 3. دونك ان غاس 60 مليلتر ديال اش او موان راه هي شكون؟ هي 3 ان 1 ديال اش او موان هي 3 فوا 2.77 في 10 على بيسونس موان 4. يلا حسبوا هادي. الا كان شي واحد عنده شي مشكل جاوبني. كاين شي مشكل؟ لا يلا الوغ هادي شحال عطاك 8.31 في 10 أس ناقص 4. دونك حتى يلاه كيحسبتي ان ديال اش او موان غاس. دونك حنا غنمشيو دابا نحسبو غياجي. الوغ ان ديال اش او موان غياجي ان ديال اش او موان غياجي هي ان ديال اش او موان انيسيال موان ان ديال اش او موان عقل غاس فاش دون 60 مليلتر. علاش؟ لان هنا ليكواسيون دو لا رياكسيون ما بين اش او موان ما بين ار سي اش. قال لك داكشي يتفاعل مع ار سي اش. اللي يتفاعل مع ار سي اش ماشي في 20 مليلتر. 20 مليلتر كان ديال هنا ديال الدوزاج. اما 60 متر هي الفوليوم سوليسيون. دونك ان ديال اش او موان انيسيال هي 1.8 في 10 على بيسونس قلنا موان 3 فاهمين موان 8.31 في 10 على بيسونس موان 4. يلا شوفوا لنا هاد لا فالور غادي الشباب. الوغ هي 9.69 10 على بيسونس موان 4 مول. صافي الشباب كاين شي سؤال؟ كاين شي سؤال؟ يلا نكملو. دونك لا كيسيون اللي من بعد شوف في لا كيسيون من بعد لا كيسيون اخر كيسيون قال لك كالكي لا ماس دي بروفين كونتوني دون لو شاسي كونكلو. دونك هنا تمام. دونك لو بغينا لا ماس دونك حنا اش كاين عندنا؟ كاين عندنا اخ سي او اش سي رياجي معامل مع اش او موان اش يعطينا؟ يعطينا اخ سي او موان بليس اش دوز. شنو الله عليكم حنا عندنا واحد لا غولاسيون كنا درناها فاش في بروميير اني بكالوريا فاش تكون الفا ا بليس دلتا بي تعطينا باغ اكزومبل غاما سي بليس بيتا دي. و تكون لا رياكسيون كيفاش دايره؟ لا رياكسيون توتال. دونك فاش تكون لا رياكسيون توتال تنستخدم هاد العلاقه بان ان ديال ا على الفا ايكال ان ديال بي ديفيزي بار بيتا. ان ديال ا على الفا ايكال ان ديال بي ديفيزي بار بيتا. دونك هو اش قال لك في هنايا في لي دومين ديكزارسيس فاش قال لك اكرا ليكواسيون دو لا رياكسيون
قال لك انه سيبوز كو لا رياكسيون توتال، اذا ما كانت رياكسيون توتال يعني تفاعل كلي، فاهمين؟ دونك دابخي تقول لي دابخي لا ريلاسيون ان ان ديال ار سي او اش، فاهمين؟ ديفيزي باغ 1 ايكال ان ديال اش ديال اش او موان ديفيزي باغ 1. ان ديال اش او موان شكون هي؟ اللي غياجي مع ار سي او اش، اللي غياجي. الوغ ان ديال ار سي او اش هي لا ماس ديفيزي باغ لا ماس مولار ايكال ان ديال اش او موان غياجي. دونك شكون هي لا ماس؟ دونك لا ماس راهي ان ديال اش او موان رياجي في لا ماس مولار. دونك شحال ان ديال اش او موان رياجي؟ هي 9,69 10 على بيسونس موان 9 في لا ماس مولار. لا ماس مولار في لي دون ديكزارسيس كانت عندنا هي 206. اذا هاد لا ماس ديال اجي ار سي او اش، شوفوا ولدي غتلقاها تقريبا هي 0,199 غرام. هادي ابوبخي هي شحال؟ هي 7.2 غرام، و 0,2 غرام راه هي 200 مليغرام. هي شكون؟ هي 200 مليغرام. الوغ دونك واش قال لك؟ قال لك كالكولي لا ماس دي بروفين كونتيني كونكلير. دونك شنو تقول لي؟ دونك لانديكاسيون indiqué sur le chaussée est correct. صافي متفقين؟ دونك هذا بالنسبه ليكزارسيس ديال لا شيمي. دونك نتابعو معايا. دونك هادي باج 2 نتابعو. غنمشيو نكملو نديرو اليوم لي زوند، ومن بعد عاد ان شاء الله نديرو النيكليير ونديرو الكتريسيتي. دونك قبل ما ندوز لي زوند اش مفهوم ما مفهومش الشباب. صافي مفهوم؟ يلا ندوزو لي زوند. دونك بالنسبه لي زوند قلنا lorsque la lumière rencontre un obstacle, il ne se propage plus en ligne droite. Il se produit le phénomène de diffraction. Ce phénomène peut être utilisé pour déterminer le diamètre d'un cheveu très fin. Donc, les objectifs, il y a que là, soit on détermine le diamètre d'un cheveu très fin, يعني واحد الشعرة رقيقة، ولا ان فيل ميتاليك ديجا قلنا هاد الهضرة تخي فان، حدد الديامتر ديالو مفهوم. ولا باغ اكزومبل ان اوبستاكل كونتيان واحد لافون دو لارجور نحدد هنا لا لارجور ديال لافون. دونك هنا في ليكزارسيس عندنا واحد الشوفو تخي فان. Donc, l'objectif global, on détermine le diamètre d'un cheveu. Donner la célérité de la lumière dans l'air est C égale 3 10 à la puissance 8 mètres par seconde. Diffraction de la lumière. On réalise une expérience de diffraction à l'aide des lumières monochromatiques. On place à quelques centimètres de la source lumineuse une fente verticale de largeur A. La figure de diffraction est observée sur un écran vertical
placé à une distance D. Attention, شوف معايا. Donc إلا كانت l'écran vertical راه مليار في المية فاهمين أن le cheveu très fin ou le fil métallique ou là la fente تكون horizontale. ولا كان عندنا soit l'obstacle soit le fil soit le cheveu vertical راه l'écran كيفاش تكون عندنا horizontal. دونك الا كانت l'écran الا كان هنايا فاهمين الا كان l'obstacle soit un cheveu soit un fil مفهوم soit واحد l'obstacle اللي فيه واحد لا فونت horizontal تيكونوا لي طاش vertical. الا كان عندي هنايا les obstacles verticaux les tâches تيكونوا عندي horizontal. Placé à une distance d égale 1,6 m de la fente. La figure de diffraction est constituée d'une série de tâches situées sur une perpendiculaire à la fente figure 1. La tâche centrale est plus éclairée et plus large que les autres. Sa largeur est L1 égale 4,8 cm. Donnez le nom du phénomène illustré par la figure 1 sur l'écran. Donc, non, اش عندنا نتماين. Donc, la question numéro 1. Donc, كما تلاحظوا نتماين كما تلاحظوا في الشكل اللي عندكم في لا سيري. Donc, le phénomène هو phénomène de diffraction des ondes lumineuses. Donc, la question numéro 1. Le phénomène de action des ondes lumineuses. Alors, la question des régimes même. Quelle est la condition que doit satisfaire la largeur A de la fente pour que ce phénomène se produise? Donc, non, la condition, déjà dans la condition, il y a A entre des lambda et sans lambda. La question, la courbe de la figure 3 représente les variations θ en fonction insert A. Donc, maintenant, la courbe t'attend en fonction insert. Donc, tu peux mettre, fais l'examen national, on a la fonction qui veut dire linéaire passant من l'origine. Donc, tu dis d'après, d'après la courbe, bien mettre la question. D'après la courbe, on a t'attend s'écrit en fonction insert A. C'est-à-dire, t'attend égale courbe insert A. مفهوم هذا حطها عندك. قال لك هنا la question du cours. Comment varier la largeur de la frange centrale ou de la tâche centrale avec A? La largeur. Donc هنا اش عندنا؟ عندنا la source laser. عندنا par exemple l'obstacle. عندنا la tâche centrale. La largeur ديالها هي L. هنا l'écran angulaire. خرجنا هنا ب 2 θ و l'écran angulaire هي θ. Donc هذه l'écran. Donc هنا D. عقل اش قلنا شحال من مره لا لارجور دو لا طاش سونترال ال دونك سو فاري باش بدو بارامتر سوا ا ديميني سوا لاندا اوغمون. دونك هنا في لا كيسيون اللي سولهم على ا. دونك شنو تقول ليه لا طاش سونترال augmente quand A diminue. Zid. La question n'est pas belle. Déterminer graphiquement lambda est calculé à 1. Donc là, on a lambda. On a θ égale كف insert A. من la courbe. Donc dans la question شحال؟ La question 4. On a θ égale كف insert A. Et θ égale lambda في insert A. ياك دونك تعرفوا بان θ هي شكون هي؟ راه هي لاندا باش تفهموا مزيان. لاندا على ا اللي هي لاندا في انسير ا.
الوغ هنا ان سيغ ا هنا ان سيغ ا يعني شكون هي كا هي لاندا الوغ لاندا هي كا دونك كا راهي دلتا تيتا على دلتا تي دونك لاندا اش غناخد غناخد دو بوان مناش من لاكو احسن بوان غناخد 0 0 وغناخد بوان بينه لان هنا غادي يبدا ب 10 على بيسونس 5 كاينه 2 10 على بيسونس 5 كاينه 3 في 10 على بيسونس 5 3 في 10 على بيسونس 5 دونك لوردوني ديالها هو شحال هو 0 2 الا شفتو في لاسيغي غتلقاو هي 0 2 دونك 0 2 ديفيزي باغ 3 في 10 على بيسونس 5 مفهوم غير هنا كرومارك ديما تركز عليها ان عقل فاش تبغي لاندا اون متر راه تكون عندك 10 على بيسونس موان 7 10 على بيسونس موان 7 علاش لان لي غايون فيزيبل اللي تنعرفو حنايا لي غايون فيزيبل تكون لاندا ديالهم اونتر 400 نانومتر 800 نانومتر وهاد النانومتر راه 10 على بيسونس موان 9 غتولي هي 400 في 10 على بيسونس موان 9 متر لي غايون فيزيبل 800 10 على بيسونس موان 9 يعني هي 4 في 10 على بيسونس موان 7 لي غايون فيزيبل 8 في 10 على بيسونس موان 7 يعني شكون هي لاندا ديال لي غايون فيزيبل لاندا ديال لي غايون فيزيبل باش بالمتر محصوره ما بين 4 في 10 على بيسونس موان 7 و 8 في 10 على بيسونس موان 7 متر اذا انت في ليكزامان ناسيونال الا كنتي باغي اون متر خرجت لك 10 على بيسونس موان 6 10 على بيسونس موان 4 10 على بيسونس موان 3 10 على بيسونس موان 10 الامور كاينه شي حاجه تما خاطئه اذا لاندا هنا تقريبا غتخرج لنا 6.66 في 10 على بيسونس موان 7 متر دونك من بعد اش تيقول لك كالكولي ا انتبه الا بغيت ا donc on calcule A1 انتبه من لا فيغور تاخذ التريونغل هذا مفهوم ناخذ التريونغل دونك هاد التريونغل اش فيه هنا تيتا هنا ال سيغ 2 هنا دي دونك شنقول ليه غنقول ليه طونجون تيتا ايكال دونك هنا اللي كانت ال 1 غناخدو ال 1 ال 1 سيغ 2 ديفيسي باغ دي علاش لان شكون هو طونجون تيتا هو لوبوزي على لاجاسون دونك هي ال 1 سيغ 2 دي دونك حنا شنعرفو دون لي زونغل بيتي طونجون تيتا équivalent لاش تيتا ولا ماشي لان تيتا égale L1 sur 2D et on a déjà connu que تيتا هي لامدا sur A1 يعني هاد لي دو ريلاسيون كيفاش دايرين متساويين N1 sur 2D هي لامدا sur A1 مفهوم حنا اش تنقلبو على A1 قلب هي الجوج هادو دونك 2D sur L1 égale A1 sur لامدا اذا شكون هي A1 A1 هي 2D لامدا sur L1 دونك دي عندنا هي 1.6 لامدا 6.70 10 à la puissance moins 7 divisé par L1 دونك حنا شحال عندنا لا فالور ديال L1 هي 4.8 10 à la puissance moins 2 يلا بالنسبه لا فالور ديال A1 يلا قلنا واش فهمتوا لا فالور هنايا كاين شي مشكل donc elle dit 2 fois 1,6 2 fois 1,6 6,66
divisé par 4,8 10 à la puissance moins 2. Donc, il y a 4,44 10 à la puissance moins 5. Il y a 4,44 10 à la puissance moins 5. يلا فهم كي شي واحد عنده شي كيسيون قبل ما ندوز. صافي يلا نمشيو لك هنا لا كيسيون بي. قلنا on remplace la plaque P par un cheveu fin de diamètre D. يعني درنا شدينا هاد لا بلاك هادي وعوضنا باش بواحد الشوفو. مفهوم؟ إذا اون فوا وصل هنا لوبستاكل سو ديفراكتي باش دو تاتا. قالك هنايا كونفيكس à la lumière distance D de l'écran. يعني هنا la distance entre l'obstacle فاهمين et l'écran بقات reste constante. فاهمين ما بدلناش لا لونغور دوند لاندا. قالك on obtient une figure semblable à la figure 2 mais dont la largeur est L2. قالك calculer D. donc لو بغيتي تكالكولي D شنو غيرتي لا سورس تيمونوس بقات هي لاندا دي بقات عندنا ميم ديستونس. مفهوم ميم. دونك حنا اش بدلنا لوبستاكل شو اللي عنده ديامتر دي بلاص دونك لوبستاكل اللي عنده لا فونس ا. دونك كانت عندي ال اش غتولي عندي ال دي. دونك هنا ما غضربش الشماله بلا ما تعاود خدمه كامله. باغ اكزومبل غتاخد هاد لا غولاسيون سميها باغ اكزومبل 1. دونك هذا ليكسبيريونس 2. تقول لي d'après la relation 1. donc اش بدلنا A1 باش بواحد الشوفو fin de diamètre D on obtient D égale 2D. عندنا ميم فالور ديال لاندا لا سورس لومينوز ما بدلناش ديفيزي بار كانت عندي ال اش ولا عندي ال 2. donc il y a 2 1,6 6,66 10 à la puissance moins 7 divisé par L2. L2 la valeur il y a 2,5 10 à la puissance moins 2. يلا نحسبوا هذه ولا كان دي كاستيون قبل ما نساليو حصه. يلا الشباب يلا كاين شي كاستيون الشباب. كاين شي كاستيون. دونك هي 853 في 10 اس ناقص 5 متر. يلا كاين شي كاستيون شباب هنايا. المهم دونك هذا بالنسبه لليكزامان نيميرو 2. هذا بالنسبه لاشيمي ديالو ولي زونت. ابري اش غنمشيو نديرو النيكليير و الكتريسيتي. يلا السلام عليكم. نتمنى من الله بانكم تكونوا فهمتوا. يلا السلام عليكم شباب.